ما شوف غير باش نضبطوا شويه. غير نكمل لك شنو دابا في هذاك le moment، وملي ما جاوبنيش وانا نقول لي، قلت انا راه ما كيعرفش العربيه، قلت لي I'm Moroccan، هو يقول لي no، I don't take picture. وحنا كنتمشاو هكا في المول، خارجين ال bridge ديال l'hôtel، راجع واحد الولد مغربي كان كيتصور، يمكن كانوا معاه شي جوج ديال les footballeurs اخرين. ويلا جاي الولد كيقول لي لا لا، داك ما كيتصورش. قال لي راه ما بغاش يتصور معايا، راه قمعني وهذا الشيء. ويقول لي يا اختي فاتي، قال لي لا، راه حتى انا قمعني، بغيت نتصور معاه راه ما بغاش. قال لي زعما راه مشيت تصورت مع صحابو، ما عقلتش انا على شكون قال لي كان معاه. صافي، مشيت غاديه كنتمشى، فاش وصلت داخل l'hôtel هو كان في البرا مع صحابو، وقلت ليه زعما شي حنا ولاد بلادك. هو يقول لي هذيك الكلمه. انا صدمت بحكم شي واحد اللي انا شخصيا fan ديال هذاك السيد. من قبيلة كنسمع الناس كيسبوني. اول حاجه، انا ولدي طول من زياش، donc انا انسانه عندي ولدي، انسانه ما كنبغيش نقول حياتي الخاصه، مجوجه، ماشي غادي نمشي عند زياش نمشي كندور به ولا ما عرفت شنو. انا كنتمشى في المول، اللي كيعرف دبي مول، غادا خارجه من دبي مول، ال bridge اللي كيدي l'hôtel اللي هو adresse downtown. donc في هذيك الخرجه انا كنتمشى مع صحاباتي، هو كان قدامي حدايا في جنبي هكا، انا كنهضر معاهم. ملي شفتو ما حسيتش براسي بهذيك الفرحه. ملي شفتو اش كنشوف؟ انا كنشوف la Coupe du monde، كنشوف كاع هذوك الحوايج الزوينين اللي فرحنا بهم هو وبزاف ديال اللعابه المغاربة اللي كنفتخروا بهم واللي عيشونا واحد الحلم اللي ما كناش كنظنوا غادي نعيشوه هذاك العام. كاينه ولا ما كايناش؟ انا بكل احترام، هو كندير les écouteurs، مشيت عنده قلت ليه سلام، ما سمعنيش، كندير les écouteurs. شوية قلت لا، يمكن هو راه عايش في هولندا ما كيفهمش العربيه. وانا نقول ليه hi ويخنزر فيا. je pense que انا السيد يمكن ما راشقاش لي ولا ما عرفتش، parce que انا براسي تصدمت. انا ما مشيت قلت لي انا معروفة ولا تخيلت انا ناسيه راسي واش معروفة ولا ما معروفاش ولا ما كانش هذه هي الفكره. انا الفكرة c'est que شفت واحد السيد اللي عيشنا واحد الاحلام. انا قلت لك بقى فيا الحال من الحب ديالي ليه ولداكشي اللي عشنا في كاس العالم. كنعتذر على هذيك، كنعتذر على ديك اللحظة ديال التعصيبه اللي تعصبت. ما كانش عليا ندير les stories حيت ما كنتش عارفه l'ampleur اللي غادي تاخذ، ما كانش يحسب لي غادي تاخذ كاع هاد l'ampleur. وفي هاد ال moment اللي قلتي السيد عنده des matchs، عنده، donc voilà. الحوايج الخايبة في بلادنا دغيا كتنتشر والحاجة الزوينة ما كتنتشرش. الاغلاط كينتشروا والحاجة الزوينه. حتى انا كنتاسف على اجداني حتى ديك story، كنتاسف و voilà. البنات، تلاقيت مع اكبر متكبر تلاقيته في حياتي comme par hasard دابا في المول. هو footballeur مغربي، ومع كان معايا صحاباتي ماشي مغربيات و il était à côté، donc قلت ليه يلا، قلت ليه hi، كيخنزر. mais vraiment السيد il est pas normal. عند واحد المغربي حمار، mais c'est incroyable. دابا داخله l'hôtel، شفت حدا الباب، قلت ليه راه it's not nice، يقول لي fuck you.